وأهل البدع، مجانبتهم وبغضهم. وهل يجوز أن نقول إنه مالك كعب بن مالك من أهل الأهواء والبدع في هذه الحادثة؟ نعم، في هذه الحادثة نعم كان من أهل الأهواء. ما الذي أجلسه في المدينة؟ هواه. وهذا دليل أن الهوى ذنب كبير بحيث احتاج إلى توبة. التوبة تكون من ماذا؟ من الكبائر، فهذه كانت كبيرة. فهو في هذا الحال كان على كبير. الصحابة ارتكبوا بعض الكبائر، منهم من قتل، ومنهم من شرب الخمر، ومنهم من زنى، ومنهم